بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنكمل المسألة مع بعض التغيير. مسألة رقم 13.28 هنعمل لها موديفيكيشن. هنختار العمود يبقى W 14 في 61 والاف فيلد 50 كيلو كي اس اي. عايزين نعرف الافيلابل سترينث ان اكسيال كومبريشن ان كيبس. هيبقى اي رقم من هذه الارقام. بيقول لك ان الكيس هي كيس سي، الكيس الثالثه اللي هي فيكسد مع الجايد سبورت. نفس المعلومات اللي فات، بس اللي هي بان كي اكس بيساوي كي واي بيساوي 1/10 الريكومندد. بالنسبه لدبليو 14 في 61 عندنا الاريا 17.9 انش سكوير، والاي اكس 640 انش اس 4، والار اكس الراديوس اوف جيريشن في اتجاه الاكس هو 5.98 انش سكوير، الاي واي 107 انش اس 4، والار واي 2.45. برضو نفس العمليه، ان احنا بنحسب الكي اكس والكي واي. طبعا خلاص الكي ال على الار واي هو الميجور سبورت. فهنخش مباشره على الجدول اللي هو جدول 4.1. عندي هنا ال 1.2 في ال 15 ب 18، وهنيجي هنا عند ال W 14 في 61. طبعا هنا الاف فيلد 50 كي اس اي. لو ادالك اف فيلد بقيمه مختلفه عن 50 كي اس اي ما تقدرش تعمل الجدول ده، استعمل بداله جدول 4.22. هتخش من هنا W 14 في 61 مع التقاطع كي ال باي، هيدي لك الفاي كومبريشن في البي نومينال مباشرة 457 كيبس. لو عايز ان انت تستكمل بالطريقة التقليدية نفس الكلام، هتحسب الاول المحدد بين الشورت واللونج، يبقى 4.71 جذر تربيع 29000 على ال 50 اللي هو ال 113. دي ثابتة زي المثال السابق. وهنا برضو نفس القيمة اللي فاتت، والاف اويلر ما اختلفش هو 36.856. بس هنا الاف كريتيكال بيساوي 0.658 اس اف فيلد على الاف كريتيكال. انا اسف، هنا الار واي مختلف طبعا عشان العمود مختلف. هنا الار واي هي 2.45. فال 2.45 اللي هي المثال برضو ما زال ان كي واي ال واي اكبر من كي واي في ال، لان كي اكس الفيك كانت كي اكس على ار اكس على ار واي. هنا عندي 1.2، الار اكس في المساله دي 5.98 على ال 2.45 يديك 0.4916. هتضربها في العمود اللي هو ال 15 هديك 7.374. ما زال اقل من الكي واي ال واي، يعني عندي 1/10 في ال 15 ب 18، وبالتالي بتاخد كي واي ال واي على ار واي اللي هي 2.45 المقام هديك 88.163. يبقى المحدد 4.71 جذر اي على الاف فيلد هو 113 في 43. دي ثابته. المتغير عن المثال اللي قبله كي واي ال واي على ار واي اللي هو عباره عن 88.163. هتخش تجيب اويلر بالقيمه دي هيطلع لك 36.856. يبقى عندي اف كريتيكال بيساوي 0.658، لان اول ما اكتشفنا ان هو شورت كولوم بتستعمل المعادله دي، بتحط اف فيلد هنا يقابل اف فيلد تحت وتقسم على 36.856 يدي لك 28.337. بتاخدها بتضربها في مساحه القطعه في اذا انت بتجيب ال ار في دي بتضرب في 0.9 يديك 457. هي نفس القيمه اللي احنا طلعناها من الجدول بتاع 4.1. وبكده نكون خلصنا من الجزء الخاص بالمثال اللي هو 13.28 في بعد ما عملنا تعديل عشان نعمل انسبكشن على مدى صلاحية الجدول. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
في مثال آخر في مستر إقبال book fundamental engineering examination example 13/29 يبقى هنشوفه قدام حضراتكم. هو مدي لك عمود ارتفاعه 20 قدم وحاطط لك هنا هنجت وحاطط لك هنا رولر ورولر، ويقول لك ده بريس فور واي. اما بالنسبه للاكس في عنده من فوق من تحت عنده رولر سبورت وعنده هنجت سبورت، والقطاع بتاع العمود W10 في 45 is used as a column as shown والإف yield 50 KSI. its controlling cylinder ratio is mostly near. هو عايز دلوقتي ال KL value على الار. اختيار واحد من الاربعه دول، يا 5 65 يا 72 على او 120. هتلاقي ان مستر اقبال حللها انه مقسم هنا طبعا اتجاه الواي الى 10 و10 وضارب في المعامل بيقول لك كي ريكومندد 1 من 10 بالنسبه للواي، وبالنسبه للاكس ارتفاع العمود كله 20 وضارب برضه في 1.2 من 10. إذا بصيت في الجدول مش هتلاقي حالة بتاعة هنجت ورولر وريكومندد ب 1.2 من 10. أنا بحثت في هذا الموضوع، دخلت على موقع كتبته قدام حضراتكم اللي هو www.fonda.com على الفورميولا سوليد ميكانكس كولمز على كولم CFM. فبيقول لك مش بس الحالات اللي هي الموجوده في حالات اكستندد بالنسبه لاويلر ايكويشن. فبيقول لك في فري تو فري، لو عندك من تحت فري ومن فوق فري فهو فعلا ال لكن ريكومندد 1.2. لو هنجت فري زي الحاله بتاعتنا فهو ال 1.2. وهنا بيدي لك الباكلينج مود شيب. يبقى معنى كده ان احنا وصلنا الى انه في اتجاه الواي عندي هنجت فري، يبقى ده 1.2 من 10 ريكومندد في ال 15 ده في اتجاه الواي، وعندي هنجد اهو هنجد فري ال وريكومندد 1.2 يبقى الكلام بتاعه مظبوط 1.2 ال. وبالنسبه للاكس هي هنجد فري برضه 1.2 ال بس ال بتاع ارتفاع العمود الكبير. ايه المعلومات بتاعت الدبليو 10 في 45؟ الاريا 13.3 من 10 والاي اكس 248 والار اكس 432 الار واي 53.4 من 10 والار واي بيساوي 2.01. ادي زي ما حضراتكم شايفين اكس دايركشن كي اكس 1.2 ضرب ال 20 وهنا 2 كيرف ريفرسد هنا 1.2 من 10 في ال10 1 من 10 في ال10 وده الباكلينج. لو تخيلنا ان العمود في الاتجاه الثاني هتزق من هنا عمودي على الواي زي ما اتفقنا هيديك الجزء الباكلينج اللي هو الممثل هنا، يبقى العمود في اتجاه الواي ماشي في هذا الاتجاه باعتباره دبليو وايد فلانج، وانه في اتجاه الاكس لو زقيته كده عمودي عشان تجيب الباكلينج في الجزء اللي هو الديفليكتد يبقى اتجاهه عامل كده. تمام. هنحول الكي اكس الى فيك زي ما اتفقنا. الكي اكس 1.2 على الار اكس اللي هي 432 تقسيمه الار واي اللي هي 2.01 اداني الكي اكس الايكويفالنت اللي هي 0.558 بتضربه في الارتفاع الكلي اللي هو ال 20 هديك 11 و17. الكي واي 1.2 من 10 في نص الارتفاع بتاع العمود اللي هو 10 يديك 12. فبما ان ال 11 17 اللي هو الايكويفالنت فاليو في اتجاه الاكس اقل من الكي واي ال واي ما زال الباكلينج يحكمه الماينور اكس، وبالتالي الكنترولينج باكلينج هو مش عايز في المساله مش عايز يحسب اويلر انا عايز احسب كريتيكال، وبيقول لك لو سمحت شوف لي الباكلينج نير اولموست نير الباكلينج اللي هو الكنترولينج سلندر ريشيو از موستلي نير مين بالظبط. فانت بتقول 1.2 من 10 في ال10 في 12 حولته الى قدم وده نص الارتفاع قسمته على الار واي يدي لك 71.64 اللي هو اقرب ل 72 و 72 هو اوبشن سي. يبقى انت في هذه الحاله اوبشن سي هو التشويس المظبوط كوريكت تشويس.
كده يبقى انتهينا من هذا الموضوع. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.